زبلنا ثاني ورقة دينا إحنا نبيلنا يمين هاي ساعات أو نتحلف نزبها له اللي نيرشو أسيرة تتوصل لك زي بحالا دي سبر زينا تطبقوا كوي بحالنا عاود أبيد جرم يفكر أمير شعريا ونساعات يتحلفن كم إنها حيز الله كم إنها حيز الله كم إنها حيز الله أنا أتمنى مغير حانت زبلنا ثاني ورقة دينا إحنا نبيلنا يمين هاي ساعات أو نتحلف نزبها له اللي زي نيرشو أسيرة تتوصل لك زي بحالا دي سبر زينا تطبقوا كوي بحالنا عاود أبيد جرم يفكر أمير شعريا ونساعات يتحلفن كم إنها حيز الله كم إنها حيز الله كم إنها حيز الله